بروميير روند نولي لكوان يقولوا لي راك خاسر و بروميير روند كنت مدوميني ما فهمتش هذا مشي حال سي دان جوستيكم. معليش نقدروا نقولوا اليوم المباراة هذه تفتخر تعبنا. بها تعبنا عم كومبلي وحنا تعبوا ما تجيناش السهل لي جوز اولمبيك حتى تعبنا وساكريفينا. زيرتوب أول قناة إلكترونية في الجزائر.